اللحاس لحاس، واخا يكون ولد الشعب المغربي حنين، وهذوك هو اللي كيكونوا لحاس. اتصل بيه بغى يدوز معاه بدوزه، انت ما سمعت. انا رشيد العلالي قال لي دوز معايا، قلت لي لا. عبد الله مول الحوج مسكين ولد الشعب، دبر في 4 صنادق باعهم فابور. صاحبي، علاش ما تخليش يدوز بدوزه؟ جريدة إلكترونية نشر شي خبر ديال رشيد العلالي يستضيف. المغرب مساليه دابا غير باش تسمع رشيد العلالي يستضيف. حتى حنا استضفنا بيكي، حنا بلا قناة بلا بداك الكرسي ديال جدي من 2001 وهو عندي، استضفناه بلا، وحتى حنا استضفنا هذاك. بحال تجيب لينا زعما جوستن بيبر في هاد الظل الازمات اللي كيعيش ويفضفض لينا عندك، اش غتجيب؟ قول. مول السرديل. مول السرديل، مول السرديل، السرديل. كيبغيو ديما بحال اللي كتشوف، بحال اللي كتقول الدولة كتقول لهم تبقاو تدخلوا الناس هاد السرديل في دماغهم. بحال اللي كتلاحظ ديما السرديل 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 السرديل، 5 دراهم السرديل، 3 دراهم. مول الشوك، انا يقول الحوت، هو يقول مول السرديل. الاخر تا هو هذاك خونا راه شي بلانيت طارين، انا كنفهمهم، راه نتوما ما كتفهموش، باش ديما تبقى مقابل السرديل كاع، السرديل السرديل، عقلك يدخلوا لك فيه السرديل. وواحد اخر، صحيفة اخرى كاتبه مول السرديل يرفض دعوه. هاد الصحيفة راه كون فيها شي 25 like. رشيد شو والتعليقات، وانا مع السيد اتصل بيا الاخ ديالو. اللحاس لحاس، واخا يكون ولد الشعب المغربي حنين، وهذوك هو اللي كيكونوا لحاس. اتصل بيه بغى يدوز معاه بدوزه، بغى الناس ديال الرباط يشوفوا. الله وباع لي 5 صنادق ب5 دراهم الكيلو، ولا باغي يدوز في قناة ثانية هرم، باغي يشوفوا الناس ديال المغرب كامل. اتصل بيه بغى يدوز معاه، انت لاش؟ انت ما سمعت. انا رشيد العلالي قال لي دوز معايا، قلت لي لا. ورا بيكي ورا فاش كنت جيت انا الاول في العالم في stream في 2022، 23، جوج مرات اتصل بيا، والثالثة هي بيكي هاتريك وما بغيتش. وانت اللي بيع ليا 5 صناد ما تعطاوهم لك فابور من العيون، جيب لهم واكحين ما فيهمش الدم، الناس اللي قلبوا هنا ما يلقاوش الدم في اللاغاليغ، وما بغيتش. هاد رشيد شو انت هاد الجرأة الزائده، اش هاد الجرأة سيميوني، اش هاد الجرأة، انا العالم. هو اتصل بيا هضر معايا وقال لي بغيت ندوز معاك في البرنامج ولكن الاخر تا هو بحال اللي عنده برنامج ديال هذيك ميريكانيه عزية، عقلت على داك البرنامج ديال ديدا دادا طاطا ولا ما عرفتش شو، بحال اللي عنده داك البرنامج ما بغاش ليا. حشو حشو حشو، هو مسكين كيسحب المغرب كله كيعرفوه وبغى يدوز معاك، حشو. كتبقى ولاد الشعب تنقصوا منهم اصاحبي. عبد الله مول الحوج مسكين ولد الشعب، دبر في 4 صنادق باعهم فابور. صاحبي، علاش ما تخليش يدوز في الدوزان؟ علاش؟ حيت زعما عاد السبرديل شوف ايش منو داخل بها المرسى، غيجي الاستوديو غيخلي لي لاصق لي ديك القشرة ديال السرديل. ويلي يا صاحبي، بركة ما نقصوا من بعضياتنا، بركة. حنا بمغاربه ما جيناش نهزوا ببعضياتنا. انا ما غاداش تجي تهز البلاد كما ما حدا هي مهزوزة دابا طيح، خاصنا نبقاو هازينا، نكبروا بولاد بلادنا، واللي دار شي حاجة يديرها. والحمد لله الاسود في 2000، كي جاكم منتخب بعدا في كاس العالم 2022 وكا ولاد البلاد جابوا ميماتهم، ما شاء الله داكشي داز زوين، الاجواء عائلية هكا، ولاد البلاد ولاد الشعب كلهم ديال l'académie وديال البطوله. الشعب من حس بيها صاحبي. صافي سير سير، والله الله انا جيت معاك.